आइए हम अपनी मंजिल से एक कदम और करीब होते हैं और मोहम्मद सुफियान सरसपुर को समाअत करते हैं। मैं उनको दावत देता हूं कि वो आए और बड़ी रिवायत हफ्स अन आसिम तदवीरन तिलावत कलाम पाक पेश फरमाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना लनंसुरु रुसुलना वल्लज़ीना आमनू फिल हयातिद दुन्या वल्लज़ीना आमनू फिल हयातिद दुन्या व यौमा यक़ूमुल अशहाद। यौमा ला यंफ़उ الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار। ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب। الله ما شاء الله। فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار। اذكر الله إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم الله ما شاء الله إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. ما شاء الله أحسنت يا ولد. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون. الله إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم ادعوا ربكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء أحسنت لينت ما شاء الله.